انا ابانوب خلف، مواطن مصري 100% زي ما بتقول 100%. بحب الجزائر من زمان، خصوصا في الرياضة، بشجع الزمالك والمنتخب الجزائري، وبحب اتابع البطولة بتاع في الجزائر عشان الجماهير. شوف، بدات من الدم لنا في ماتش تاع مصر والجزائر في البليده، هذا الماتش تاع 3-1 تاع مطمور وجبور وغزال. هذا الماتش كي شفتو عجبوني الحرارة تاع les Algériens. من هذا الماتش بديت supporter الجزائر، قلت ان شاء الله يروح Coupe du monde. supporter الجزائر برك، هذا ما كان غير هي نسيبورتيها في l'équipe nationale. même في Coupe du monde كي كنت نشوف ما نشوفش les matchs، ما نسيبورتيش، كنت غير نشوف علامة الجزائر برك، غير نشوف ونفرح، يطلع ال moral. l'essentiel حبيتها. ام درمان كي جات فرحت بزاف، كان يعني اول خطره نفرح ملي سيبورتيت بالو، خاطر نسيبورتي الزمالك والحالة تاعنا ماشي مليحة. l'essentiel فرحت بزاف، surtout كي شفت les Algériens هما يديفيلو وبديت نسيبورتي الجزائر. هذه هي البداية. ومن بعد وليت نعرف les Algériens من فيسبوك، ولا عندي بزاف صحاب، وليت نعرف الجزائر، العادات، التقاليد، الماكلة، العقلية، الهبال، l'ambiance، سكارة، كلش. وليت نحب الجزائر كي شغل وليدها وديروا لي S12 ونتهنى. كيفاش تعلمت اللهجة تاع الجزائر؟ انا نحب الجزائر من 2009 2012 بديت شوية نتعلم اللهجة. كي بديت نسمع الاغاني تاع الجزائر، surtout تاع l'équipe nationale، ومن بعد ما كنت نفهم والو، كنت نسمع الاغنية ما نفهم والو، بصح يعجبني اللحن. من بعد وليت نعرف les Algériens في الفيسبوك. كي وليت نعرف les Algériens بديت نهضر معاهم، نسقسي على الاغنية، هذه الكلمة واش معناتها، هذه الكلمة واش معناتها. خطره على خطره وليت نجبد هكذا المعنى. ومن بعد وليت نشوف les films تاع الجزائر كيما 10 العاشر، بيبيش بيبيش، تحت المراقبة، كان بزاف. وليت نعرف النطق، بصح انا مازال ما نهدرش مليح، نهضر شوية كيما الزماغره les immigrés. mais مع الوقت ان شاء الله نتعلم. viva l'Algérie. الاغنية اللي عجبتني، كاين اغاني بزاف يعجبوك في الجزائر، الجزائر كاع تعرف تغني وتستمتع، parce que اللهجة تعاون، كي تسمع اللهجة تخرج من الفم فيها اللحن والنغمه، كيما يقولوا allez les verts، allez les verts، allez allez allez. كاين اغاني بزاف ما يخلصوش. شوف كاين بزاف، نغني لك تاع غير تنوي ويجيك الشنوي جايب بالخلوي في ال virage ينودلون، واللي بالغدرة راح ينوي بالهدرة يدوي، قولوا له يبرا مهبول. كاين بزاف ما يخلصوش، même الياس ما يغنوا مليح. شوف انا الياس ما يغنوا فيها اللحن، اللهجة بدي حس يربي عندهم الحرارة، mais تشوف ال niveau في اللاعبين ما كاش. في الجماهير الجزائرية عندهم الجو تاع ال virage تاع المدرج تاع هما كي يدخلوا كاع يعرفوا يغنوا، واللهجه تعاونهم فيها اللحن فيها النغمة. حنا في مصر لا ماشي هكذا، الالترا برك، والالترا دوك ما يدخلوش، واللهجه تاعنا ما تعاوناش. كي نغني حنايا فيها الصراخ، بصح les Algériens لا partout يديروا الهول، partout يعرفوا يغنوا. حنا بكري قبل الالترا. حنا مولوديه لعبت مع الزمالك 2005، استاد كاع تعمر les fumigènes. في مصر كانوا يقولوا ضربونا بالصواريخ، ما يعرفوش، كانوا يحسبوا الشماريخ هذيك الماعب وما يعرفوش. هذا ما كان. بصح les Algériens كي شغل من صغرهم مولود في المدرج، نصروا ولا لا، ما يعرفش يغنوا كاع وما يعرفش supporter. même احنا في الالترا على بالنا اللهجة ما تعاوناش، هذه هي. عنتر يحيى ما كاش تزيرو يكرهو، هذا عنتر يحيى cauchemar تاعهم، واللي فرح الجزائر وفرحنا بزاف كي ماركا هاد البيت وتزاير راحت coupe du monde وتزاد البلاد. هذه الذكرى 18 نوفمبر 2009 jamais ننساوها كاع، jamais ننساوها بما عنتر يحيى. صعبة الى ممتازة، ولا لا يا بابا يا بابا، الله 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 الله. اول حاجة العام اللي فات جيت سمانه ريحت في Alger برك، ما كاش الوقت ما قدرتش نروح لها واحدة اخرى. بصح هاد العام جيت 25 يوم، زرت 7 ولايات، هما Alger بالترتيب، Alger وهران، بليده، شلف، قسنطينه وبجايه وسطيف. اكثر ولاية عجبتني زرتها بجاية، الطبيعة والسحر فيها، الجبال والبحر وهكذا، المدينة نظيفة مليحة، عجبتني بزاف. هذه اكثر ولاية عجبتني. même ولايات واحد اخرين، ما سطيف انظف ولاية شفتها، كلش ملاح، كلش même الشعب التعامل مليح، وشعب طيب يتهلا رجال. هذه شوف les Algériens ماشي حقارين، ماشي كيما كانوا يقولوا في الميديا بكري، كي تروح يشوفوك ماشي تزيري يحقروك يضربوك، هذه ما كاش منها. les Algériens تهلاو في ضياف، les Algériens في رايي انايا اطيب شعب في الدنيا. الاكلات الشعبية اللي عجبوني في الجزائر كاين بزاف، كيما المحاجب، الشخشوخه، الرشته، مليحة، وانا مانيش واقف عليها بصح كي كليتها عجبتني، كان اول خطره ناكلها هنا، jamais كليتها في حياتي، عجبتني بزاف. وكاين هادي الطاجن flan تاع الشيكولا اللي طلع تاع مولاي، flan تاع الشيكولا كالعادة. الولاية اللي حابب كنت نزورها ونشوفها كاين بزاف، كاين مستغانم، تلمسان، كاين جيجل، عنابه، بصح الوقت ما كاش. même الصحراء ان شاء الله الخطرة اللي جاية نزورهم كاع. هكذا زرت 7 في كالي 41 ومرسي ولاية 49 مال 42 ان شاء الله. تهلا les hommes، تهلا في روحك، هيا صح.